السلام عليكم المتتبعين العزاز ديالي، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا رب. اليوم جبت لكم عرض لواحد الشقة جميلة كتواجد في موقع جد ممتاز، قريب من جميع المرافق، كلشي كاين حداك. قبل ما نبدا في التفاصيل ديالها كنبغي نشكر المتتبعين الاوفياء العزاز ديالي على الدعم ديالكم والتشجيعات ديالكم للنوال المذكوريه، ومرحبا بالناس اللي دخلوا جداد القناة، مرحبا بكم. مرحبا بالجاليه المغربية ديالنا اللي دائما كيدعموني وكيشجعوني، شكرا لكم. وقبل ما نبدا الله يجازيكم بخير، الى عجبكم المحتوى ما تنسونيش من الجيمات وال partage القناة باش تعم الفائدة ان شاء الله، وهذا الشيء اللي كنتمناو يا رب. الله ييسر الجميع والله يسهل على الجميع. كما كتشوفوا معايا دابا كنتواجدوا في الشارع ديال الترام. بالنسبة لهاد الشقة هذه كتواجد في ال deuxième étage، شقه جد ممتازة، ال métrage فيها 63 متر، فيها صالون séjour، جوج البيوت، la cuisine، وفيها جوج حمامات. المهم تبعوا la vidéo من الاول حتى الاخر باش تعرفوا جميع المعلومات وجميع التفاصيل بخصوص هاد الشقة هذه. كما كتشوفوا معايا على l'entrée كنلقاو séjour تبارك الله زوين، en face معاه كاين صالون كبير. انا غادي نذكر معكم المعلومات كاملين بخصوص هاد الشقة، واللي بغى مزيد من المعلومات ما عليكم الا تواصلوا معنا عبر الرقم اللي غادي نخلي لكم اسفل الفيديو. المهم خليكم مع la vidéo، راه غادي نذكر معكم في الاخر ديال la vidéo البارتمات اللي تباعوا، البارتمات اللي مازال، باش الناس اللي دخلوا جداد يستافدوا. بالنسبة لهاد الشقة هذه راه تتواجد في نهضة سيدي مومن، جات قريبه للترام، قريبه لجميع المرافق، يعني كلشي متوفر. بالنسبة للشقه راه تتواجد في ال deuxième étage، عندها مشمسه. بالنسبة للشميسه راه مشمسه، فيها صالون تبارك الله كبير، en face معاه كاين séjour، جوج البيوت، la cuisine وجوج حمامات عفوا. بالنسبة لل métrage فيها 63 متر. مصلوحه نقية، يعني اللي خداها راه ما غيزيد فيها والو. كنتمنى يا رب دائما نكون عند حسن الظن ديالكم ونكون كنفيدكم ولو بشي حاجة بسيطة. كما كتشوفوا معايا يعني شقه جميلة، جات قريبه من جميع المرافق، كلشي كاين حداك. بالنسبة للمدارس، المسجد، المرافق العمومية، يعني كلشي كاين حداك. كما كتشوفوا معايا هذه la cuisine تبارك الله مصلوحه. بالنسبة للثمن السيد تيطلب فيها 40 مليون قابله للنقاش. اللي بغى يجي يشوفها مرحبا، ما عليكم الا تواصلوا معنا عبر الرقم اللي غادي نخلي لكم اسفل الفيديو، وغادي نعاود معكم المعلومات بخصوص هاد الشقة هذه. بالنسبة لهاد الشقة هذه تتواجد في نهضة سيدي مومن، جات ما بين البيضاء ونهضه سيدي مومن، قريبه من الترام، قريبة من جميع المرافق، يعني جميع المواصلات متوفرين. بالنسبة للشقة تتواجد في ال deuxième étage، فيها 63 متر، فيها صالون séjour، جوج البيوت، la cuisine، وفيها جوج حمامات. بالنسبة للثمن ديالها هو 40 مليون قابلة للتفاوض. اللي بغى يجي يشوفها مرحبا، ما عليكم الا تواصلوا معنا عبر الرقم اللي غادي نخلي لكم اسفل الفيديو. بالنسبة للشقه اللي تتواجد في اناسي deuxième étage، راه مازال متوفرة، الثمن ديالها هو 32 مليون، جات قرب terminus tram. اللي بغاها مرحبا، راه مازال متوفرة. وبالنسبة للشقق اللي تيتواجدوا عندنا في شارع محمد الزفزاف تباعوا. بالنسبة للشقه اللي تتواجد في اقامه والي اللي rez-de-chaussée تباعت. الناس اللي مهتمين بشقق في البرنوسي القدس، مازال كاين عندي شقه premier étage، اللي بغاها مرحبا راه مازال متوفرة. بالنسبة لل troisième étage تباعت. والناس اللي تيسولوا على سيدي مومن، راه كاين عندنا appartement في الديور، اللي بغى شي حاجة مرحبا. بالنسبة للشقه اللي تتواجد في شارع النهضة سيدي مومن، deuxième étage تباعت. وبالنسبة للشقه اللي تتواجد في La Gironde، شقه جميلة، اللي بغاها مرحبا، troisième étage، كاين l'ascenseur، métrage كبير، فيها 105 متر تقريبا. اللي بغاها مرحبا، راه مازال متوفرة. بالنسبة للازهر، شارع المغرب العربي، تتواجد عندي شقه troisième étage، اللي بغاها مرحبا، والثمن ديالها جد مناسب. بالنسبة لل premier étage اللي تتواجد في الازهر تباعت، ومازال كاين عندي rez-de-chaussée في الازهر البرنوسي، اللي بغاها مرحبا، راه مازال متوفرة. الناس اللي كيتواصلوا معايا في الواتساب، الله يجازيكم بخير، اللي ما جاوبتوش يعاود يتواصل معايا باش يطلعوا لي الارقام ديالكم. راكم عارفين يعني كيكون الضغط على الواتساب، داكشي علاش ما كنقدرش نجاوب الناس كاملين. فاللي ما جاوبتوش يعاود يتواصل معايا باش يطلع لي الرقم ديالو باش نجاوبكم ان شاء الله. والله ييسر للجميع يا رب، والله يسهل على الجميع. كما كتشوفوا معايا، بالنسبة لهاد الشقة راه شقه زوينه، فصالتها زوينه، يعني ما ضيع فيها حتى شي حاجة في الفصاله. وجات في موقع زوين، كلشي كاين حداك وكلشي قريب ليها. اللي مهتم وبغى يجي يشوفها مرحبا، ما عليكم الا تواصلوا معنا. والناس اللي باغيين يحطوا عندنا العقار ديالهم مرحبا والف مرحبا. بالنسبة للناس اللي تيسولوا على اقامه نور سيتي، مازال كاين عندي premier étage، كاين l'ascenseur، اللي بغاها مرحبا، راه مازال متوفرة. وكاين عندي troisième étage. بالنسبة لل premier étage تباعت، وبالنسبة لل deuxième étage تباعت، وراه مازال ان شاء الله غادي نحط لكم appartement. الناس مهتمين بسيدي مومن، كاين عندنا appartement داخل فيهم الدعم، اللي بغى شي حاجة مرحبا. بالنسبة للشقه اللي تتواجد في سيدي مومن 36 مليون تباعت. كان هذا هو la vidéo ديال اليوم، نتمنى نكون فدتكم ولو بشي حاجة بسيطه. وحتى نتوما بدوركم الى عجبكم المحتوى ما تنسونيش من الجيمات وال partage القناة باش تعم الفائدة ان شاء الله. الى اللقاء، الى فيديو قادم، نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال يا رب.